يلا خلينا نسمع منك. يقول يا هلبت مرة سويها تمر بي خدم لجلك أحطن تمر بي. الله. يا الخدك شكر مدري تمر بي منكضهن إلا عصرهن. الله عليك. الله يسلمك. معبي البندقية؟ لا. الصشمة الأولى؟ لا ما متعباية. إيه. إذا لبين ما تعبيها خلي نسمع معبي البندقية. لا هم بعدها. هم بعدها؟ إيه. يلا. يلا أستاذ جاهز؟ جاهز؟ نسمع. أقول نزل دمع بجفاك سنين وانساب، نزل دمع بجفاك سنين وانساب، وانا اللي كانت عشرة شيوخ وانساب ترضاها بتوال الشيب وانسب وانا اللي كانت خواك تلوذ بي. الله عليك. الله, الله عليك. اذا صار الهدف الاول لك البالونات الخضر. يلا تفضل. واو، لا لا نسمع له صفقة. اول مرة بالبرنامج تصير بالونتين سوا يطقون. برافو برافو عليك ما شاء الله. يلا نسمع منك علي. يا هلبت مرة سويها تمر بي خدم لجلك أحطن تمر بي. ايه. يا الخدك شكر مدري تمر بي منكضهن إلا عصرهن بدي. الله عليك. الله يسلمك. جمهورنا يلا نحتاج تشجيع، ليش هيجي؟ يلا. للأسف يعني هاي صار الفرصة صارت متاحة لها مرتين. مرتين. يلا نسمع منك. فايز فايز يعني. اي لا مو قلت لك بعدلها اليوم. ايه. اقول توج النار من تنفخ يمرها. توج النار من تنفخ يمرها وحرام الروح ما واحد يمرها. يمرها يمرن الليل وطيوفك يمرها ومثل حنظل وهي سيفوج بي. الله عليك. الله, الله. اذا اللي هسه بس هالمرة ما كنت يعني يجوز ماكو. ممكن اي لانه بعيدات مستحيل. برافو برافو عليك. نسمع. يقول يا هلبت وي هبوب الريح شامات رقبتك يا حالات ايش كثر. شامات. قربت همسا وجون هواي شمات فلك طرهم شنو اشتموك بيه. الله عليك. الله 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 يحفظك. ماكو للاسف. اي هو ما لازم ينسحب. لا لازم ينسحب وانا لا هدف يعني عندك زيادة. يمك الساحة نسمع. اقول صفا شوقي، صفا شوقي بحدايقكم ورد مات، صفا شوقي بحدايقكم ورد مات وقلبي حي بملقاكم، ورد مات بصدر جروح ما طابت، ورد مات وصلف منجل حرام يحوش بيه. الله عليك. الله, الله.